مرحبا، رجعت لكم فيديو جديد ومتنوع مثل ما عودتكم دائما. فيديوهاتي كلها متنوعة. اليوم راح احكي عن غسالة الملابس والمجففة الملابس. اني عندي نوع LG الغسالة مالتي، والمجففة همينة نوع LG اخذتهم كومبو من هوم ديبو. طبعا تقدرون تحصلون احسن ديل من يصير بلاك فرايداي. دائما تلقون ديلات حلوة، او من يصير اي عطلة رسمية دائما يسوون ديلات. اخذت الغسالة مالتي اخذتها توب لودر، والمجففة مالتي اخذتها الفرونت لودر. طبعا التوب لودر اني شفتها احسن من الفرونت لودر للغسالة لتنظيف الهدوم. اخذت اكبر حجم اني موجود عندهم حتى اقدر اخلي بيها البطانيات واللحافات تقدر تغسلها بكل سهولة. راح احكي وياكم شوية شوية عن كل سايكل وشون نشغلها. طبعا هي تختلف من غسالة ثانية، بس على العموم اكثرها نفس الاسامي موجودة، فاني راح احكي لكم شلون راح تقدرون تستخدموها. اول شي لازم اني اكون خالة الملابس البياضات بواحد والجينزات بواحد والسوادات بواحد، حتى كل وحدة تنظف بالشكل المناسب إلها ونخلي المواد المناسبة إلها. اول شي نسويه هو نبدي ندوس هذه الدقمة اللي هي الباور باتن، ونبدي نختار. اذا كانت عندنا الملابس مالتنا عادية مو كلش وسخة نختار النورمال سايكل. اذا كنا نريد انه نخلي الملابس تنظف اكثر واللي هي سوك، يعني انه نخليها تتنقع فترة اطول، فبس نختار هذه السبيشال كير. نختار على السوك اللي هي راح تخليها تتنقع فترة اطول بالمي والديترجنت اللي موجود حتى تنظف اذا بيها فدستينز او بقع معينة. هذه اول سايكل. الهيفي ديوتي اللي هي تكون مثلا اذا عندي شغلات مثلا كلش وسخة اريد انظفها كل الزين. البدنج اذا كان عندي اريد اخلي لحافات او بطانيات او شيتس كفر بيلو كيس وهيك شي. السانيتري هذه السايكل اذا كانت عندنا هدوم كلش وسخة او نحس انه بيها جراثيم ونريد نقتلها، فتقلل البكتيريا بالملابس، لانه تستخدم مي حار وبعدين تستخدم مي بارد من تدخل الهدوم. السايكل الاخرى اللي هي الرجين، اللي هي نقدر نستخدمها حتى توخر تقريبا 95% من الالرجي اللي موجودة. او اذا مثلا اكو داست مايت اللي تكون بالهدوم، او اذا كان عندنا بيت، اذا كان عندنا حيوان بالبيت، فنقدر نغسل الشراشف والفراشات بهذا السايكل، والملابس همينة. البرايت وايت هذه الملابس اللي هي بيضة، تستخدمون هاي السايكل. التوب كلين الملابس اللي هي نظيفة مو كلش وسخة. هسه هذه اذا كانت الملابس بري واشت يعني تقريبا مغسولة او نظيفة نستخدم هذه السايكل اللي هي نورمال. اللي ها البيرمننت سايكل او البيرمننت بريس سايكل اللي هي توخر الرينكلز من الملابس، اللي هي الرينكلز التجاعيد، يعني ما تخلي بيها تجاعيد. طبعا ما نقدر نستخدم بيها الملابس اللي هي تكون بوليستر، اللي بيها بوليستر او اللي هي تكون حياكة، مو زين نستخدم هاي السايكل بيها. هذه السايكل تستخدم اول شي كول داون تقريبا 45 سكند، وبعدين سبراي رينز الملابس. طبعا هذه نستخدمها على النورمال واش سبيد والنورمال، تستخدم النورمال واش سبيد والنورمال سبين. هذه السايكل نستخدمها الملابس اللي هي واتر بروف مثل جاكيتات المطر وملابس الرياضة حتى ما تتلف بالغسل العادي. عندي delicate cycle استخدمها الملابس اللي هي خلينا نقول مثلا الملابس الداخلية اللي يريدها ما تتلف، او ان قمصان مريدها تتلف، او هيك شي، يعني اي ملابس ما تريدوها تتلف وما تاخذ هواية بالسايكل مالتها، لان السايكل مالتها كلش على كيفها تفتر. تستخدم مي بارد. السبين مالتها فرة مالتها كلش قليلة، وتكون هي السويل مالتها تختار اللايت المي. التاول سايكل استخدمها اذا كانت عندي خوليات ومناشف وهيجي شيء اشياء ثقيله وقطن، اخليها على هاي السايكل. سبيد واش اذا كنت اريد راسا اغسل الهدوم يعني اقل من نص ساعه. شوفوا السايكل مالتها هذه السبيد واش
31 دقيقة، ما تاخذ أكثر. كلها تغسلها أو تخضها وتجففها مثل 31 دقيقة. فهاي كل السايكلز اللي عندي. هسه أجي أشوف إنه أني أقدر أغير البرنامج مالتي. أقدر أختار درجة الحرارة مال المي للملابس، أقدر أختار السرعة مال السبين مالتها الفرة، أقدر أختار مستوى السويل اللي عندي، وأقدر عندي سبيشال كير اللي هي إذا أريد أضيف ملابس أدوس هاي الدقمة من هنا، اختار سبيشال كير حتى ادوس هاي الدقمة حتى تطفى الغسالة واقدر اضيف بيها الملابس اللي عندي. اذا كنت اريد بس اخذ الملابس واسوي اعصرها اختار رينز اند سبين. اذا كنت بس اريد اعصرها مثلا اني غاسلتها بالايد وبس اريد اعصرها اختار سبين اونلي. اذا كان عندي ستين او بقع اختار ستين كير. ومثل ما قلت لكم اذا اريد انقع الهدوم واخليها تنغسل بطريقة كلش صحيحة اختار السوك حتى تبقى تتنقع الهدوم وتنخض بطريقة صحيحة. اغلب الغسالات بيها تشايلد لوك، تقدرون تقفلون الغسالة بحيث الأطفال ما يقدرون يفتحوها وما يقدرون يلعبون بيها ويغيرون البرنامج والسيتنج مالتها. طبعا أي غسالة عندكم أنتوا تقدرون تكتبون الموديل مال الغسالة واسمها وتطلع لكم شلون تستخدموها، بس على العموم هي أغلب الغسالات بيها نفس هاي السايكلز وراح تقدرون تستفادون من الفيديو. راح أسولف لكم على هذا المنتج. الغسالة تحتاج إنه تتنظف مرة بالشهر، فيا أما تستخدمون خل أبيض إذا ما عندكم هذا المنتج، كاسة كوب خل تضيفوها بالغسالة وتخلوها على النورمال ووش وتغسلوها، تخلوها تغسل وتنظف كل الغسالة. أما إذا موجود هذا تلقوه بالوالمارت، تلقوه عند أي محل موجود، فهو هذا ينظف الغسالة، تستخدموه مرة بالشهر. يستخدم للتوب لودر والفرونت لودر، كلها تستخدموها. تضيفون هي بيها جاي كذا باكيت، هذه مال 3 أشهر. تستخدمون الباكيت هذا تفتحوه وتضيفوه بيها، وتخلوها على النورمال سايكل وتشغلوها تنتظروها تفتر وهي راح تنظف الغسالة وتروح كل الريحة والعفونة اللي بيها. بس شغلة مهمة إنه إذا كانت غسالتكم مثل غسالتي فبس تجيرون هذا المنظف هنا. أما إذا كانت غسالتكم من نوع اللي هي الفرونت لودر اللي قدام فراح يكون بيها مكان تخلون بيه ديترجنت، فراح تضيفوه هنا وتخلوها تشتغل. راح أسولف لكم على المنتجات اللي أستخدمها. طبعا أكو هواية منتجات بس أني أستخدم ماركت جين لأنه ريحتها تبقى طيبة. وأستخدم هذه الأكياس تلقوها، هذه تخلون بيها أكياس أكو كبيرة وأكو صغيرة، أخلي بيها الملابس الداخلية العفو، أخلي بيها جواريبات حتى لا تضيع عندي. وهذه دراير سيف وبالغسالة تبقى سيف وتبقى بمكان واحد، رأسا يقدرون تطلعوها ورا ما تخلص التجفيف والغسل. راح أشوفكم شلون تستخدمون هذه. طبعا عندي هذا الباوتش المكان، هاي جرارة، هذه ديترجنت اللي هي منظف الملابس هذا، وهذا السوفتنر اللي هو يخلي الملابس تصير ريحتها طيبة وتبقى سوفت. عندي هذا المكان إذا ردت أستخدم بليتش أو قاصر أخليه هنا. طبعا كلها خالين بيها ماكس، ما أوصل عن الحد الأعلى من هذا الماكسيموم. أنا أستخدم هذه الحبوب مثل ما تشوفوها، هاي أستخدمها إذا ردت أغسل الشراشف أو البطانيات أو الخوليات، تبقى ريحتها كلش طيبة بالملابس أكثر من السوفتنر العادي، تبقى ريحتها أطول. عندي هذا المنتج أنا حخلي صورته، اسمه أوكسي كلين. هذا تستخدموه يوخر كل البقع بكل أنواع الملابس، بس تنتبهون السوادات ما تستخدموه عليها لأن شوية تشالح لونها. هذا ما بيقاصر وراح يوخر كل البقع وكل الستينز وما يقصر الملابس، حتى الملابس الملونة تقدرون تستخدموه إياها. عندي هذا المنتج اللي هو color grabber. هذه هيجي شكلها تجي. هاي إذا كانت عندكم خالين تيشيرتات مثلا هواية ألوان وتخافون لا يذب اللون مال التيشيرت، انتم ما متأكدين إنه راح يذب لونه أو لا، تخلون من هاي الوصلة أو وصلتين مثلا إذا كانت هواية الملابس. إذا ذب لون
راح يصير بهذه، ما تصير على بقية الملابس. كلش اني يعني استفاديت من عندها لهذه، فشي كلش ممتازة، او تبقى الملابس مثل ما هي وما يتغير لونها. شوفوا مثلا اذا كان عندي تيشيرت احمر وتيشيرت ابيض، احتمال يصير الابيض يصير وردي، اذا خليته هذا يبقى اللون مالته للابيض بواحد، والاحمر يبقى لونه، وتصير الالوان بهاي الوصلة. مرات تصير عندي ريحة بالغسالة، مو من الغسالة نفسها وإنما بالبواري مالتها، فدا أستخدم البيكنج صودا، أجر هذه الصودا مالتها وأخلي هنا بالمجرى اللي موجود، أخلي شوية بيكنج صودا وأنظف هاي البواري مالتها كلها حتى تروح الريحة وما تبقى. وأني دائما عندي من هاي الوول فلاور خالتها باللوندري حتى تنطي ريحة طيبة بالمكان. هسه خلينا نشوف الدراير مالتي. طبعا هي دراي سنسر بيها، فانه الملابس اذا خليتوها هي راح تعرف يا سايكل وش قد راح تطول، تختار بيها الملابس وش كم دقيقة. نبدي نشوف السايكلز اللي عندنا. اول شي طبعا هي تشتغل من هذا الباتن مال باور. نورمال سايكل اللي هي الملابس انه تخلوها تكون السايكل مالتها مو هواية، 57 دقيقة. راح تكون الدراي ليفل مالتها نورمال، درجة الحرارة تكون متوسطة، وهذه هنا السيجنال اللي هي الصوت مالتها يكون لو اور هاي، تختارون الصوت مال الغسالة من تخلص. والدراير شلون تكون صوتها حتى تبين انه هي خلصت السايكل. طبعا تقدرون تغيرون الدراي ليفل، تختارون انه تريدوها اكثر، تريدوها اقل، تريدوها بعدها دامب انه تكون مو كلش جافة. نجي نشوف الهيفي ديوتي. هاي اذا كنت اني خالة ملابس اني استخدمها هذه للجينزات البناطير، تجففها بسرعة. البيدنج سايكل اذا كانت عندي لحاف بطانية اريد اغسلها واجففها اخليها على هاي السايكل. السمول لود اذا كانت عندي لود مو كلش هواية واريده بسرعة يتجفف اختار هاي اللود. هذه استخدمها الانتي بكتيريال اذا كنت اريد اعقم الملابس، لان تطول تقريبا ساعة و10 دقائق، تستخدم درجة حرارة كلش عالية، والدراي ليفل كلش تطلع دراي الملابس. هسه اجي على الستيم فريش، اللي هي اذا كنت اريد الملابس ما تطلع كلش معقجة وتطلع بافت، يعني مو كلش هيجي تخرمش او تخرخش او هيك شيء، يعني ما اعرف شلون اوصل لكم اياها. بس ما تسوي الملابس ما تسوي بيها رينكلز، وتبقى الملابس كلش سوفت وكلش حلوة ومرتبة تطلع. السايكل اللخة اللي هي ستيم سانيتري، هذه اذا كان عندكم بيت بالبيت، مثلا بزونة او كلب، تستخدموها تعقمون بيها الملابس او الفراشات او البلانكيتس او البيلو كيس، حتى تقلل من فرصة الالرجي اللي موجودة للداست او للداست مايت. البيرم بريس نفس الشيء مثل ما حكيت لكم على الغسالة، همينا الملابس ما تطلع كلش رينكلي وما تطلع كلش معقدة. السبورت وير اللي هي الملابس السبورت او الملابس اللي بيها نايلون او رين كوت، تقدرون تستخدموها بهاي السايكل. الديليكيتس مثل ما قلت لكم الملابس اللي هي انتم ما تريدوها كلش تصير درجة حرارة عالية، او مثلا اذا عندكم قمصان ما تريدوها كلش تتلف بالدراير، تستخدمون هاي السايكل. التاول اللي هي الخاوليات او الملابس، انا استخدم الاشياء القطنيه كلش الثقيله، السايكل مالتها. هسه نيجي اذا نريد نستخدم نعوف هاي كلها نستخدمها مانوال، يعني بايدينا احنا نختار السايكل. هذه سبيد دراي بسرعه تنشفها، هذه اير دراي، وهذه داونلودد عندي اياها هنا وبالغساله. هذا اوبشن موجود لل جي، تستخدموها اذا كان عندكم سمارت فون اللي هو بس يستخدم الاندرويد، مو على التطبيق تنزلوه، بس على الاندرويد ما موجود على الايفون. تقدرون انه تضيفون الاوبشنز اللي انتم تريدوها وتتحكمون بالغساله وبالدراير من التليفون مالتكم من خلال هذا الابلكيشن. طبعا هذه هي هذه السمارت ديجيتال دايجنوسيس، والداونلود تختاروها. اللي يريد يعرف تفاصيل اكثر عن هذا يقدر يشوف ال جي ويب سايت ويشوف التفاصيل. مثل ما قلت لكم اني الدراير مالتي هي
الفرونت لودر، فاقدر افتحها بهاي الطريقة او تنفتح هيجي بهاي الطريقة. انتو بعد it's up to you. اكو شغلة كلش مهمة، كل الدرايرز لازم تتنظف ورا كل مرة تجففون بيها ملابس. اني هذا موجود عندي هنا الفلتر، اشوف لكم اياه، اني ما منظفته ورا اخر مرة حتى تشوفوه. طبعا اذا تتركوه اكثر راح يجمع من هذا الوبر اكثر واحتمالية يسبب حريق. الدرايرز القديمة ما بيها فلاتر، فلازم كل فترة تشوفون البايب الورا تنظفوه، والمجرى مال الهواء اللي يطلع لي برا تنظفوه. بس كل الدرايرز الجديدة المجففات بيها من هاي الفلاتر، تتنظف وينغسل يتجفف ويرجع لمكانه. ولازم تتأكدون انه ما باقي اي شيء هنا حتى ما يسبب حريق. أنا أستخدم هاي الدراير شيت إكسترا، تنطي ريحة أطيب أكثر. هذه أخليها بنص الدراير ويا الهدوم، من أريد أجففها تبقى الريحة فريش وما تروح الريحة من عندها. أتمنى أكون فدتكم بالفيديو، وانتظروني فيديو لاخر راح أحكي عن شغلات تخص اللوندر يهمنا. لا تنسون تسوي لي سبسكرايب ومتابعة القناة ومشاركة للفيديو. مع السلامة.